Trump handabazowdo qatalab. US President Donald Trump is demanding Middle Eastern nations join the Abraham Accords as he seeks to finalize a peace deal with Iran. Gibtsi abzirzir Trump neertra እንታይ ማለት እዩ ኣብዝዋን እቲ ኣብ ጫፍ ምብጻሕ ስምምዕ በፂሑ እንዳተባለ ክግለጽ ዝቐነ ጉዳይ ኢራን ኣሜሪካ እቲ ትራምፕ ሃንደበት ዘምጽኡ ሓሳባት ክብለጣ ክብል ይሕቆናሎም ብሰንኪ እዚ ድማ መላእ ዓለም ማዕሩቕ ክሕቆንን እንታይ ክወልድ ኮን ይኸውን እንዳበለ ክከታተሎን ይቕጽላሎም እዚ ዋናው ምዕባለታት ማእከላይ ምብራቕ ጽልኡ ንዞባ ቀርኒ ኣፍሪቃን ቀይሕ ባሕርን ዓብን እዩ ነዛት ተኣሳሲሩ ድማ ዘምህረት ወልደ ሰማዕታት ተዋሂድ ዘዳለወ ትንታነ سعيد محمد نباهم كبلي كم وترو شير لايك نجابركم كمون حساباتكم من رأيتكم من داكافلكم كسامودا تحتكاتاتون نزاخركم نعم ملء تحسوا خبركم. About negotiation, the Islamic Republic has put the least costly path before you. The Islamic Republic is telling you that if you continue the war, we will make the American people miserable and the American economy miserable. كمتي بريزيدنت إسياس أبناي سنبت سنبل معالتنا سنة إرترا مدارو زتغسو كونتات ماكالاي مبراق بفلاي دما قداي متسابو بحرمز نزوبانا زلو أقداسنا تنسلوان أبكت أزاتي كونان بزدما أتأمونغو أمريكان إيران زقبر سمما بتخرط كنكاتاتولو كجني خون إزي سلمنتا يوني إرترا نسفح كارنا أفريكان أزيا أقداس الزخون زبل حتان مفتاح مجمريا جيوغرافي مرداي دليم متصابب حرمز أباف وشمت فارز ركب بوتايو بقمت حادة كاب حمشت برميل أبزغونا بوت عالم زنك أساقس ندادي بو يحالف اتمتصابب مزعوتو أب حادة قام مزاعتو وي مزعقت اتزفت أرنوتسي أما كلاي مبراق دويلاي ترفنيو ندابو ناب حوس داسيت عرب نتاعتي بوشمت على نابيلوم تخيلو دما ناب كيحبحري زلحم إذا دما لك أباف دقا هاجرنا إرترا يعلم مالتيو كينات أمريكان إيران كابز جمرن متساببو حرمز كان دما كالكلس كابز غونن كيه بحري أبتحت عابس قد سنحلهم كوباناتات مرخ من قدك غيرات سنحنيان وزايتات مدهن وسخاريو أمونغ إرتران جبوتن بتحادة يمن دما بتخال زلو متساببو باب المدب بغصبت استراتيجيو أقداسنو تعابيون بمعرو دما حدا غنيان كوين لهم إزي نكم إيرترا زامسلا بغتا أبتاف دقة تركبن ننويح كما قمك إيه بحري كم استراتيجيو هاقراو تساقاوني نازل هاقر إتامونغو تيهران واشنغتان زفت سمسمما كم ترى الرحوق نيوز أزيانا يكونن كتاوي كتاباون تساتاون زعبا حيز مسيو سلازخوانا يدما اتمعبالتات بدك أمكتال أقداس زغون صحابة قدات وصا أمريكا ماركو روبيو نقازيت انياتا تابزهابا مقلتي دارجا أب حدث ممعك بتصحمخان أمريكيتو سبب سلطان إيران أبدوحا إزارة ربنيرم وقانا دادي بتسفات راي أب حدا معلتي بشودشتا ميتاي توريدو دهارجن بريزنت ترامب أماكل زخول ركع دبلوماسي هندبت فتسوم زتثلت ألب نامعد زتا بمسنداو سكفتا فتيرو سعود عرب تركي قبسي قطر باكستان كالوتن كما أكالت مس إيران زقبر زخونا سممع مس إسرائيل زلون زمدنا نابنوبر كمرس اللون كبل عقرقر كفتر ترايو إزي كم زينا ما أكالاي مبراغ ترايزي كونس كبداتو كم تخبيلو التقلت نهاجرنا زوبانا تأساسيركا بزعبا علماو حيدي كما كم سرح مرد أكداسيو أو واشنطن تهران دوحان ريادن زو صدو سانة تنبار بغتا نابكرنا أفريكا هم صمو خانم زترها تريبولون دحنت بحر إرترا كله مستباشحت كيلومتر رحيق وزرب زلو زراخبيو سلازي اتزانتا بزعبا إيران ترحيق ونن إذا دما نحانت نشتو جنكا استراتيجيو مرقصن بوليس واتسان زلو هاقراب كيه بحري انتاي مالت مخان نمردا حقازيو سلازي خواني دما اتبريزنتا مدرو نزو قداي نوحشة فنزهابو المخنيات تباهل زقل الزلوم بريزنت أمريكا دونالد ترامب سوني أبتعاب تثبيت تنبرا سممع إيران أمريكا نهالو أبزخواني يخون سممع نمبسا حدش مفتح حساب الزبالو هندبت مسنداو نبوزعات هاقريمونا سنبيدون نتي أبلعل إيران زكاد كوينات نمكورات سعود عربن كالوت أبزها أسلام زنوبرو لن هاقرات مس إسرائيل زلون ركب ناب نوبر كمرسال لون كبل كم أكال نيت أب سممع نمبسا حدارقا كم كرمخونا زبالت بحزمتيو الزربا نا أمريكاويان عرباويان دبلوماتن بهاند بزا سنبرينيرو
زم دبلومات اتخونتات ممحاش نزترام كقبرز دل منقسقاس قبراو كخون تخولو خمزي لقريتهم ترامب نتمس إسرائيل زقبر زمدنا بخالة الزراربا بمسرة وعلى أبراهام أقرات عرب انتلا إيران حويسكا نإسرائيل كقبلا زقل اسممع ممسو نتن إسرائيل زلو دقف كم مرقا قد سخطك أمولو خمزخ اليوم تنتن تزقلسو إسرائيل بصوني أبلع الليبان الزكاية تمتكعتا قريدات ولام قدماء منيستر إسرائيل بنجامين نتانياهو نوتادراو حيل حزب الله كشفلق كم زازا كليتو إيران نتكينات نمقرات زقبر زخواني يخون سمما نليبانوس كم زاد تقالل صنوع مرقز حيزات قلسر اللام ترامب أب محبراو مراخبيتا تاب صحفنا ويحد صحف دعورو غلو تا أمريكا نزازيو زتحلالخ قلولا ونمفتح زقبرتو سرح كلن زن هاقرات انت وحده بحانساب أب سممعات أبرام كفرما قديتا كخوني قبا قبل صحفو لهم اتن زتزاتيل لن هاقرات سعود عرب حبرات إمارات عرب درو أبال تسممعه قطر باكستان تركي قبسي يوردانوس بحرين درو أبال زخونين ترامب نتاب كلتشان عسران زمس واسم مع أبرام قال خابتن زرزران هاقرات درو مس إسرائيل دبلوماسيا وركبالون انتوغانا بسنكتي لعل السبعان كلتنشان شوعات 209 فلسطينيين زتقتلولو جاملاو قتلت إسرائيل بغازة كومون وتادراو جنبران صار سوريا ليبانوس إيران بخبي تاسيو قبتن إسرائيل أبشهن 979 دبلوماسيا وركب كمسرتان كالوا يوردانوس دما أبشهن 994 سعيبام تركي أبشهن 949 إسرائيل أفلوط ذهبت نمجمرتا إسلاموي تاقرام أمريكا مس إسرائيل زلوا ركب ناب نبر مملاس نعامتات نسعود عرب كتقزقز أنهام رياض كالمشوعات تتكمتي كلتشان 23 بأصور أمريكان نيوكليراو تكنولوجي نملوات نتحساب السنتينات توقان تلبرت كابشعو جميرقن وراس عرات لعول محمد بن سلمان إسرائيل أبغازة مصنات علي تفتسي مخبل بقلس خسيسو نإسرائيل أفلوت أو مهاب دما بقلسي مسم مصرات هاقر فلسطين زتحاز مخانو بنصر غميتيو اتا انكو نيوكليراو عدق الزلوة إسلاماوي تهاقر زخونة باكستانون بزعبا إسرائيل صبوري تيبلان زغمزيلن كله قطر أم مسكرم كلتشان 25 نتزاتي تحماس علامان مقبار بزبل بإسرائيل متقعت بسيحوام دهرت ترامب أم محبراو مراخبيتا زرقوحة صحف نوح كيتسانها حد مننتو زي تقلت بعال سلطان سعود عرب نحيالو عبيت معكنا زينا أمريكا دقيمو أبزر رقاقوت ملختي نكسرنا السعودية مس إسرائيل زلوا ركب نوبر كتقبرت تخل نابها قرنت فلسطين زوستر زي ملس من قدم استسامة مع تراي مخانا نتيرو لعول محمد بن سلمان أب حدار كلتشان 25 أب وايت هاوس مس إسرائيل زلوا ركب نام نوبر لمملاس ترامب زغربة تمساسال حتو نتيقويو إذا غمزيلن كله واقانا دادي بتسفى سممع إيران أمريكا كنك ترايلهم ترامب بالصوني أم محبراو مرخبيتا زرقع صحف قديمو مس إيران تكوينات نموقرات زقبر سممع دارقات قاريبو خمزة لكليتو نيرو بريزنت أمريكا أموداتا زحالة في الصومن اتزت دارقا اتزبازح كفالو أبسممع كم تبسح كليتو نيرو صحافة قدات وصا أمريكا ماركو روبيو أوشت قال معالتات أبسممع كبتسح كم زخل أمتي بنيرو إذا دما واقانا داد عالمنا نتترخ بتسفى مسرت بمقبر واقاتات نداد خوار ترايلهم روبيو أب نيو ديلي أبزقبر عدت نقازيت إنياتات أبزهابو مقلتي تمالي مشت منالبات لومي قل زيناتات كهلونا يخلينا نحاسب قبل نتسفاتات سممع بمتقاس كليتو بمنصر نتمتس أبوبوتات ناي مخفات عاقمهم كم زمسلني نتمتس أبو المخفات زت أمامن كوين السمع النقر أبت أولا مفتحيلو بزمسر دما واقا زيتا تسارين رادي بشدشتا ميتاويت وريدلهم وابقال منيستر قديات وزا إيران إسماعيل باقايقن قلتوف ناي موداتا فتح كركب زلو تسفا زحر زبالا مخان أمريكيتو بصوني أبزهابو صومناو غازيتاو مقلتي أبسفح كفال ناي تزربو لزلو قديات أم مدمدم تابس إحنا مبالكو نعيدو إذا مالت قن مفرام سممعك أرباي مالت هايكونن زغون السب كم زعينة رقص أنينت كقربا يكلني بمبال نغبدت ناي تكونتات أمريكيتو حلتات أمريكان إيرانن كابشومون تميازة جميرم تهواس زخوانة دوم بال تغسيوم تسمامي عمزلو كلت يوم وقنات مستي بقمت 200 ساعات عالم زوح زلو مساو بحرموز لعلوا إيد نمحز
ይተሃላለኹ ከም ዘለዉ ይዝንገር ዋሽንግተን ንበዓል መዓልቲ ዝኽሪ ኣብ ህዝባዊ በዓል ኣብ ዘላትሉ ማእከላይ ምብራቕ ድማ ንዒድ ኣላድሓ ኣብ ዝዳለወሉ ዘሎ እዋን ክልቲኦም ወገናት ገና ኣብ ዲፕሎማስያዊ ዘርፍ ተጸሚዶም ኣለዉ ላዕለዋይ ተዛታይን ሚኒስተር ጉዳያት ወጻእቲ ሃገርን ዝርከብዎም ላዕለዋይ ልኡኽ ኢራን ትማሉ ሶኒ ኣብ ዱሓ ከም ዝነበሩን ምስ ኣሜሪካ ኣብ ዝግበር ስምምዕን ምልቃቕ ድስኩር ዘሎ ገንዘብን ኣመልኪቶም ከም ተዛተዩን ጸብጸባት ማዕከናት ዜና ኣሜሪካን እስራኤልን ሓቢረን እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ነቲ ኣብ መንጎ ኣሜሪካን ኢራንን ዝግበር ስምምዕ ንምሽምጋል ዝካየድ ዘሎ ጻዕርታት ዝመርሕ ዘሎ ቀዳማይ ሚኒስተር ፓኪስታን ሻህባዝ ሸሪፍ ኣብ ቤይጂንግ ምስ ፕሬዚደንት ቻይና ሺጂንፒንግ ተራኺቡ ሸሪፍ ንመራሕቲ ቻይና ብዝሃቦ መግለጺ ዓለም ኣብ ወሳኒ ህሞት ተሓልፍ ኣላ ኽብል መንግስታዊ ቻነል ፒቲቪ ፓኪስታን ጸብጺቡ እቲ ቀንዲ ዛዕባ መገሽኡ ድማ ጉዳይ ኢራን ምዃኑ ይግመት ስለዚ ብሓፈሻ ነቲ ኩነታት ብዕቱብ ንኽንርድኦ ሰለስተ ጐሊሖም ዘለዉ ነጥብታት ምስትባህለ ይድልም እቲ ቀዳማይ ስምምዕ ንምብጻሕ ቀረባ ዝመስል ዘሎ ኮይኑ ግንካ ገና ዘይተገብረ ምዃኑ እዩ ኣብ ዲፕሎማስያዊ ዓለም ግን ኣብ መንጎ ተቓሪቡን ተፈጺሙን ዘሎ ፍልልይ ዓብ ክኸውን ዝኽእል ምዃኑ እዩ ሚኒስትር ጉዳያት ወጻኢ ኢራን ብቋንቁ ጥንቁቕ ኣቀራርባ ዘለዎ ይመስል ብዙሕ ነገራት ዝሸፈኖ ዘሎ ዝመስል ኣቀራርባ ሃልይዎ ግንካ ኣይፋልን ንስምምዕ ዝብል ዓይነት ኣይኮነን እቲ ኣብ መንጎ ሓይልታት ኣሜሪካን ኢራን ዘሎ ተኽሲ ዶ ምባል ካብ 8 ሚያዝያ ጀሚሩ ተበጽሐ ኮይኑ ገና ተሃዋሲ ኮይኑ ይቕጽል ኣሎ ክልቲኦም ወገናት ድማ ላዕለዋይ ኢድ ንምሓዝ ዝተሃላለኹ ዘለዉ ይመስሉ ፊርሞኦም ኣብ ወረቐት ክሳብ ዝዓልብን እቲ መጻብቦ ሙሉእ ብምሉእ ክሳብ ዝኽፈትን እቲ ኣብ ምጅማር ትኩናት ዝኾነ ተራ ዘይነበሮ ግን በቲ ግጭት ተቓሊዑ ዘሎ ዞባ ቀርኒ ኣፍሪካ ድማ ነቲ ውፅኢት ብንቕሓት ይከታተሎ ከም ዘሎን ከም ዝግባእን ክንርዳእ ንኽእል እቲ ካልኣይ ድማ ናይ ትራምፕ ጠለብ ስምምዕ ኣብርሃም ኮይኑ ዓለም ከመይ ከም ትሰርሕ ዘርኢ እዩ ትራምፕ ሃንደበት ስዑድ ዓረብ ቱርኪ ግብፂ ቀጠርን ፓኪስታንን ምስ እስራኤል ዘለዎን ርክብ ንቡር ክኸውን ምሕታቱ ዳርጋ ኩሉ መራሕ ዓረብ ቅበሎ ከም ዘይክእል ብግልፂ ዝገለጾ ጠለብ ኣምሲሎም እንተወሓደ ናብ ሃገርነት ፍልስጥኤም ዝወስድ ተኣማንነት ዘለዎ መንገዲ ኣብ ዘይብሉ ግን ልዑል ዘውዲ ስዑድ ዓረብ መሐመድ ቢን ሳልማን ነቲ ጽኑዕ መርገጺኡ ደጊሙ ንትራምፕ ከም ዘይሰምዓ ነጺሩሎም እዚ ግን ኮነኢልካ እተገብረ ስትራቴጂ ድዩ ወይስ ከምቲ ብዙሓት ዝግምትዎ ብፅቐት እስራኤል ዝመፀ ንጹር ኣይኮነን በዚ ምጻእ በቲ ግን ነቲ ዞባ ኣብ ሻቕሎት መሊስዎ ይርከብ እታ ሳልሰይቲ ነጥቢ እታ ብቐጥታ ምስ ኤርትራን ቀርኒ ኣፍሪቃን ትዛመድያም ግብፂ ኣብ ዝርዝር ናይተን ንቡር ምትእታው ከስፍሓ ትፅቢት ዝግበረለን ሃገራት ትራምፕ እያ ዘላም ግብፂ ኣብዚ ሕጂ እዋን ኣገዳሲት እስትራቴጂያዊት መሻርክቲ ኤርትራ እያ ክልቲአን ሃገራት ናይ ምክልኻል ስምምዕ እንጻር ህርፋን ኢትዮጵያ ኣብ ቀይሕ ባሕሪ ናይ ሓባር ግንባር ከምኡውን ዝዓመቐ ዲፕሎማስያዊ ርክባ ማዕቢለን ኣለዋ ካይሮ ንዋሽንግተንን ቴል ኣቪቭን ሕድገታት ክትገብርን ከላ ንኣስመራውን ጽልዋ ክህልዎ ከም ዝኽእል ተንተንቲ ይግምቱ ፖሊስ ወጻኢ ኤርትራ ኣብ መትከል እስትራቴጂያዊ ናጽነት ተሃንጸ እዩ እታ ዝቐረበት ዞባዊ መሓዛ ግን ሕጂ ካብ ዝተፈላለየ ኣንፈታት ዝመጻእ ዘሎ ጸቕጢ ከመይ ክጸልወን እዩ ብሕጂ ዝርአ እዩ እቲ ቀንዲ ቁም ነገር ውዕል ኢራን ገና ኣይተዛዘመን ኣብ ዞባዊ ፖለቲካ ግን ካብ መዓልቲ ናብ መዓልቲ እንዳተሓወሰ ይኸይድ ኣሎም ቀርኒ ኣፍሪቃ ከምኡ ድማ ኤርትራ ነቲ ኩነታት ብኣንክሮ ክከታተሎ ይግደዳም ክቡራት ተኸታተልትና ድማ ብስሩዕ ናብዚ ቻነል እናመጻኹም ነዚ ንዞባናን ሃገርናን ዘገድስ ምዕባለታት ብቐረባ ክትከታተልዎ ነዘኻኽር እቲ ሎሚ ተዳለወ ትሕዝቶና ድማ እዚ ተኸታተልኩም ነይሩ ንኹልኹም ኣመንቲ ምስልምና ድማ ዒድ ኣልኣድሓ ሙባረክ እንዳበልና ኩሉ ዓም ወኣንቱም ብኸይር እንዳበልና ሰናይ ምንዴትና ንገልጽ ሰላም I think that, like anything with something like this, it's going to take a couple days to settle on even down to the disagreements over a word, sentence. So we'll have to